والله بعض الإخوة الله مأكرمهم شيخهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، له حال النبي صلى الله عليه وسلم يوجهه بالمنام، يأتي النبي صلى الله عليه وسلم اعمل هيك ولا تعمل هيك. مو واحد، هدول كتار كتار يا رجل. بس أنو أهم هلا 100 مليون لما هذه هيك القرب أنت من النبي صلى الله عليه وسلم. واحد منكم الله هون كمان قاعد، يعني ليسوا هذا الكلام مو كلام انه هدول الناس كثير يا اخي كبار، لو بيرضوا او لو مناسب صدق لنادي لو وقفك جنبه لتعرف انت طلع رفيقك، هذا طلع قاعد جنبك، طلع مثل منك واحد من الاخوه. هي شغله تازه يعني والله من شيء قريب، يعني جاءني يستشيرني بالزواج، كثير بده يعني تواق للزواج. قلنا له تعال نشوف، عندك بيت؟ لا. عندك شغل؟ عم يشتغل من جديد، دخله كتير بسيط، بس قال لي دخل كتير بسيط. سمعت الدورة التأهيلية للحياة الزوجية؟ قال لي لا. قال لي هيك شوي نتف. طيب أبوك بيساعدك؟ قال لي هو خرج يساعدني بس ما بده يساعدني، قال لي أنت لساتك بغو ومو خرج تتجوز، روح اشتغل طح شوي هيك يعني تحمل مسؤولية شوي، بعدين شوف شو بيصير معنا. أمك؟ قال لي أمي ما بتقدر تحكي شيء بلا ما أبي يزعل، فقال لي شوف أبوك. قال لي بس أنا كتير يا أستاذ، كتير متضايق وكتير بدي أتزوج، وأنا هلأ جاي لعندي أنت بتقول لي بدك تتجوز، رايح أتجوز، وما أتجوز ما لي حاب أتجوز. بطلنا هالشغلة. قلت له طيب يا أخي أنا تشوف مو بقول لك يعني، والله بقول للكل، بدنا مكان للسكن ولو بسيط، وبدنا دخل شهري ولو متواضع، وبدنا دورة تأهيلية للحياة الزوجية. حضرتك عم تقول عم تشتغل ودخل بسيط، ماشي الحال، بس لا في مكان للسكن وأبوك ما حيساعد ولا في دورة تأهيلية للحياة الزوجية. طيب شلون؟ قال لي يعني شو أعمل هلا؟ قال لي من الأخير. قلت له ما في زواج، يلا خالص. والله هيك يعني هيك هو كتير بيحبني. قال لي خلص ماشي، بس أنا كتير متضايق. ها قلت له شو أعمل لك؟ خلي لي أبوك يقتنع، يضرب على صدره يأمن لك البيت، وروح اسمع الدورة سهلة تسمعه. غاب. بعد أسبوع إجا قال لي بدي أشوفك ضروري. قلت له تعال بعد الدرس الفلاني. إجا ما له عرفان شو بده يعمل، يبوسني لما يمسكني شبك. قال لي أنا رحت سمعت الدورة التأهيلية كلياتها. قلت له إيه منيح.